هذه النجمه، هذا تريكو غادي نقيسوه، غادي نبلاصو الزوجة ان شاء الله. 1 2 3، viva l'Algérie. المهم السلام عليكم، انايا نربحوا ما نوليش، انا ما نوليش. شكرا لك. قسما بالله ما نولي، ولا ربحنا والله ما نجي. السلام عليكم، تحية للشعب الجزائري.